بعد أن اشتعلت الغابة بالشك وابتعد الأصدقاء عن بعضهم، ظن الفتان أنه انتصر، لكن الحقيقة لا تبقى مدفونة للأبد، والصدق مهما تأخر يعود ليطفئ نار الكذب. فاستعد، لأن ما سيحدث الآن سيغير مصير الغابة إلى الأبد. لكن ما لم يدركه الثعلب أن النار إذا اشتعلت أكثر مما يحتمل قد تحرق حتى من أشعلها. بعد العاصفة لم يعد شيء كما كان. البركة التي كانت تجمعهما صارت مكانا موحشا، والهواء مشبع برائحة الخيانة والشك. نظر القط إلى الفيل نظرة أخيرة، لم تكن نظرة صديق، بل نظرة قلب جرح حتى أعماقه. ثم استدار ومشى بخطوات سريعة وسط الظلام، ذيله يرتجف مع كل خطوة. وقف الفيل وحده، ضخم الجسد لكنه مثقل بروح مشروخة. رفع خرطومه كأنه يريد أن ينادي صديقه، لكن الكلمات لم تخرج. تراجع ببطء وجلس تحت شجرة عظيمة، يحاول أن يصدق أن صداقتهما قد انتهت. في تلك الليلة عاشت الغابة مشهدا غريبا. قط وحيد يتجول بين الأشجار، يسمع كل خشخشة ورقة وكأنها عدو يطارده. وفيل جالس في الظلال، قلبه أثقل من الصخور، وعيناه معلقتان بالسماء كأنه يبحث عن إجابة بين الغيوم. كان القط يسير في عمق الغابة، والظلام يلتهمه شيئا فشيئا. أصوات مجهولة تحيط به، حفيف أوراق، صرير حشرات، وعواء ذئاب بعيدة. كل صوت بدا وكأنه يهمس له: خنت، تركت، أنت وحدك الآن. أما الفيل فقد كان يسمع الريح تضرب أغصان الشجرة فوقه. في كل هبة ريح كان يسمع صدى كلمات الثعلب، بطيء ثقيل، ظل لا يفارق. فأطبق عينيه وأحس أن الغابة التي طالما أحبها تحولت إلى سجن مظلم يضغط على صدره. ولأول مرة منذ سنوات لم يشارك القط والفيل الليل معا. كان كل منهما في مكان مختلف، لكن الألم الذي يسكنهما كان واحدا. ومن بعيد بين الصخور كان الثعلب يراقب كلاهما، يضحك في داخله ويقول لنفسه: ها قد تحقق ما أردت. لم يعدا صديقين، كل منهما يظن أن الآخر خائن. ما أجمل الوحدة حين تتحول إلى سكين تمزق القلب. لكن الغابة رغم ظلمتها لم تكن غافلة. العيون الحكيمة التي عاشت فيها منذ قرون بدأت تراقب ما يحدث. عيون تعرف الفتنة حين تراها، وتدرك أن هذه النار إن تركت ستحرق الغابة كلها. في عمق الغابة عند صخرة عالية تطل على الوادي جلس الثعلب، ذيله الطويل يلتف حول جسده كإكليل من خبث، وعيناه تلمعان ببريق الانتصار. كانت الرياح تعصف من حوله، لكن قلبه يرقص كطفل وجد لعبته المفضلة. أخرج صوتا خافتا أشبه بالضحكة المكبوتة، ثم ارتفع صوته شيئا فشيئا حتى صار ضحكا متواصلا يتردد صداه بين الجبال. ها ها ها، لقد فعلتها. الفيل والقط، أقوى صداقة في الغابة، صارت الآن رمادا تحت قدمي. مد يده إلى البركة الصغيرة أسفل الصخور، ورأى فيها انعكاس صورته. ابتسم ابتسامة عريضة، ثم همس لنفسه: لم أستخدم سوى كلمات فقط، لكنها أقوى من الأنياب والمخالب. ثم نهض يمشي بخطوات واثقة، كأنه ملك يعلن سيطرته على مملكته. كان يتخيل القط وهو يبكي وحده في الظلام، والفيل وهو يتألم بصمته الكئيب. وكلما تخيل وجهيهما زاد فرحه وارتفع ضحكه. لكن في أعماق الغابة لم يكن وحده من يراقب. كانت هناك عيون أخرى تلمع وسط العتمة، عيون لا تنتمي لمتطفل أو عابر سبيل، بل لكائن حكيم شهد الكثير من الفتن في هذه الغابة. حدق الثعلب في السماء، والبرق أضاءها للحظة. فتح ذراعيه وقال: لتشهدوا يا أشجار الغابة، لتشهدوا يا طيور الليل، أن الثعلب هو سيد الفتنة. لا صداقة تقوى أمامي، لكن في الظلال
ارتفعت صرخة بومة عجوز، صرخة عميقة اخترقت الليل كأنها إنذار. توقف الثعلب للحظة، التفت نحو مصدر الصوت، لكنه ابتسم باستهزاء. لا تنعب كما تشائين أيتها العجوز، لن يوقفني أحد. ومع ذلك لم يدري أن تلك الصرخة لم تكن مجرد نعيب عابر، بل كانت بداية دخول لاعب جديد إلى المسرح، لاعب يحمل الحقيقة في جناحيه ويملك القوة لكشف كل خداعه. على أعلى شجرة في قلب الغابة، حيث الأغصان تلامس الغيوم، جلست بومة عجوز ذات ريش رمادي يميل إلى السواد، وعينين دائرتين تلمعان كبقعتين من ضوء القمر. كانت تدعى في الغابة الحكيمة، لأنها عاصرت أجيالا من الصراعات وشهدت كيف يدمر الكذب ما لا تقدر أنيابه على فعله. كانت تراقب ما حدث بين الفيل والقط منذ البداية. سمعت همسات الثعلب، ورأت كيف انقسمت القلوب، وحين سمعت ضحكته المنتشية الليلة الماضية أدركت أن وقت تدخلها قد اقترب. رفرفت بجناحيها ببطء وهبطت قرب شجرة ضخمة عند الوادي حيث يجلس الفيل محطما. اقتربت منه بصوتها العميق المهيب: أيها الفيل، أراك أسيرا للحزن، أهذا ما تفعله الصداقة العميقة حين تصاب بشرارة شك؟ رفع الفيل رأسه، عينيه حمراوان من الأرق والندم. تمتم بصوت متهدج: لقد خانني صديقي، أو هكذا قيل لي، لكني قلبي لا يزال يرفض أن يصدق. ابتسمت البومة كتابية وقالت: وهذا هو مفتاح الحقيقة، القلب يعرف ما لا تعرف الآذان. أحيانا ما يقال ليس إلا سما يسري في العروق. ثم رفرفت بجناحيها وانطلقت نحو الغابة المظلمة حيث كان القط يتجول في وحدته. جلست فوق غصن منخفض ونظرت إليه بنظرات نافذة كأنها ترى داخله. أيها القط، ما الذي يجعلك تهيم وحدك في ليل يملأه الخوف؟ رفع القط رأسه وصوته يرتجف: كنت أظني أملك صديقا يحتمي بي وأحتمي به، لكن كلمات وصلتني جعلتني أراه غريبا عني. قالت البومة: الكلمات يا صغيري مثل الريح، قد تحمل عطرا وقد تحمل نارا، لكن الحكيم هو من يختبر مصدرها قبل أن يتركها تسكن قلبه. شعر القط للحظة أن قلبه يضيء ببصيص أمل، كأن نافذة صغيرة فتحت في جدار عتمته. رفرفت البومة مجددا وعيناها تتألقان: لقد آن أوان الحقيقة، لكن علي أن أريكموها معا أنت وصديقك الفيل. حينها فقط ستنكشف لكم صورة الفتان كاملة. وفي أعماق الظلال كان الثعلب يظن أنه أحكم قبضته على كل شيء، غير مدرك أن هناك من بدأ ينسج خيوط الضوء وسط نسيجه المظلم. بعد حديث البومة لم يعد قلب الفيل كما كان، ولا القط كذلك. صحيح أن الغضب ما زال عالقا في أعماقهما، لكن كلماتها أيقظت في داخلهما سؤالا لم يجرؤا على طرحه من قبل: من المستفيد؟ جلس الفيل تحت الشجرة يحدث نفسه بصوت خافت: الغربان. من أين جاءوا بكل هذا الكلام؟ وهل يعقل أن ينطق صديقي بما يخالف ما عهدته فيه؟ لقد عاشرت القط طويلا وعرفت لسانه وقلبه، شيء ما غريب. وفي الجهة الأخرى من الغابة جلس القط على حجر قرب جدول ماء صغير يلعق مخلبه متوترا. تمتم بعينيه الواسعتين: الغربان، كيف اجتمعوا فجأة حولي، وكيف اتفقوا على كلمات متشابهة. أشعر وكأن هناك من يلقنهم، لكن من؟ في تلك اللحظة مرت نسمات باردة بين الأشجار تحمل معها صدى ضحكة بعيدة، ضحكة لم تكن للريح ولا للحيوانات العادية. ارتجف القط، وقف الفيل فجأة كأن روحيهما التقطتا ذات الهمسة المريبة. في أعماق ذاكرته تذكر الفيل مشهدا صغيرا: الثعلب وهو يقترب منه في يوم عابر، يبتسم ابتسامة ماكرة ثم يختفي بين الأدغال.
لم يعطه أهمية وقتها، لكن الآن بدا ذلك الموقف أكثر وضوحا. أما القط فتذكر كلمات مبهمة سمعها ذات مساء حين كان يختبئ من المطر تحت جذع شجرة. سمع الثعلب يهمس للغربان، لم يفهم يومها سوى جزء بسيط: قولوا لهم زيدوا عليها وسيشتعل كل شيء. ارتعش قلبه وقال لنفسه: هل يمكن أن يكون؟ لا، لكن إن كان فهذا يعني أن كل ما حدث لم يكن سوى خدعة. وفي تلك اللحظة دون اتفاق رفع الفيل والقط أنظارهما نحو السماء، وكأن نداء غير مرئي يجمعهما. كانت البومة تراقبهما من بعيد، ترفرف بجناحيها ببطء، وهي تقول بصوت بالكاد يسمع: الشك بدأ والحق سيكشف، لكن الطريق ما زال طويلا. وفي عمق الوادي كان الثعلب ما يزال يبتسم، غافلا أن بذور الريبة بدأت تنبت، وأن ما خطط له لم يعد محكما كما ظن. وفي صباح غائم، حين كانت أشعة الشمس بالكاد تخترق أوراق الغابة الكثيفة، كان الفيل يسير ببطء قرب جدول الماء، قلبه مثقل، لكنه بدأ يفتش عن خيط يربط كل ما جرى. فجأة سمع القدام صغيرة تأتي من بعيد. ظهر عند حافة الغابة سلحفاة عجوز قادمة من الوادي المجاور. كانت بطيئة الخطى، تحمل على ظهرها قوقعة ضخمة، وعيناها تعكسان خبرة السنين. توقفت عند الفيل، رفعت رأسها بصعوبة وقالت بصوت متقطع لكنه واضح: يا فيل، جئت من أرض بعيدة، سمعت ما حدث بينك وبين صديقك القط، لكني لدي ما يجب أن تعرفه. انحنى الفيل يصغي إليها بكل انتباه. تابعت السلحفاة: قبل أسابيع رأيت الثعلب يتحدث مع الغربان، كان يلقنهم كلمات عنك وعن القط، قال لهم انشروا هذا بينهم واصنعوا نارا من لا شيء. لم أفهم حينها، لكن حين بلغني خبر خصامكما عرفت أنه وراء كل شيء. اتسعت عيني الفيل، وكأن جبلا من الشكوك سقط عن كتفيه. الثعلب إذن هو من وضع السم في صدورنا. أومأت السلحفاة ببطء وأردفت: انتبه يا فيل، الفتنة أخطر من السهام، لا تجعل قلبك أرضا خصبة لها، عد إلى صديقك وواجهوا معا هذا الفتان. ظل الفيل صامتا للحظة، ثم أطلق زفرة عميقة هزت المكان. لأول مرة منذ بداية الخلاف شعر أن قلبه عاد يضيء. وفي تلك اللحظة رفرفت البومة فوقهما وقالت بصوتها العميق: الحق يخرج من أفواه الشهود، والآن صار لديك برهان، لكن الأمر لن يكتمل إلا إذا عاد القط أيضا وأدرك الحقيقة. رفع الفيل رأسه وصاح بصوت عميق كأنه نداء للحياة كلها: أيها القط، صديقي، أينما كنت، تعال نكشف هذا الخداع معا. وفي عمق الغابة كان القط قد سمع الصدى، فتوقف قلبه عن النبض لثوان. لقد كان النداء الذي انتظره، نداء يعيد له الأمل الذي كاد يموت. أما الثعلب المختبئ بين الصخور فقد شحب وجهه وهو يسمع الزئير يتردد في الغابة. همس لنفسه بخوف لأول مرة: لا يمكن أن ينكشف أمري، ليس الآن. كان القط يجلس وحيدا على غصن شجرة منخفضة، عيناه شاردتان في جدول الماء تحته، كأنما يبحث عن صورته القديمة، صورة الصديق المفعم بالطمأنينة. فجأة دو في أرجاء الغابة صوت الفيل، عميقا هادرا، يحمل في داخله حزنا وندما وحنينا: أيها القط، صديقي، أينما كنت، تعال نكشف هذا الخداع معا. ارتجف القط وبرقت عيناه بالدموع. قلبه انقبض أولا كأن الخوف يريد أن يشده إلى الخلف، لكنه سمع في أعماقه همسا آخر: هذا ليس صوت عدو، هذا صوت صديق يفتش عنك. جلس يلعق مخلبه بتوتر،
وهو يتمتم: هل يمكن أن يكون محقا؟ هل أكون قد ظلمته؟ لكن ماذا عن الكلمات التي سمعتها؟ انبعث في ذاكرته فجأة ذلك المشهد القديم: الغربان تهمس والثعلب يقف بعيدا يبتسم ابتسامة غامضة. تردد قلبه بين الغضب والحنين، بين الرغبة في البقاء وحده والرغبة في الركض نحو صديقه. قفز عن الغصن بخفة، مشى خطوات مترددة ثم توقف. رفع عينيه إلى السماء حيث البومة تحلق فوقه ترمقه بنظرة مليئة بالثقة. قالت له بصوت رخيم اخترق قلبه الثقة: لا تموت يا قط، بل تنام. والآن جاء وقت إيقاظها. دمعت عين القط ورفع رأسه نحو الجهة التي أتى منها النداء. تمتم بصوت مرتجف: إن كان في قلبي بقايا من الصداقة فلا بد أن أذهب. سأواجهه وسنكتشف الحقيقة معا. انطلق بخطوات سريعة تخترق العشب والأغصان اليابسة، وقلبه يخفق كطبول الحرب. كان يسير نحو الفيل، نحو المواجهة، وربما نحو المصالحة. أما في الجانب الآخر من الغابة كان الثعلب يركض قلقا بين الأشجار، يراقب من بعيد. تمتم غاضبا: لا يجب ألا يجتمعا. إن بقي ستنهار كل خططي. علي أن أسبق القط، علي أن أوقفه قبل أن يصل. وبينما كان القط يقترب من صديقه بخطوات ثابتة، كان القدر يعدم مشهد المواجهة الكبرى. كان الصباح يتسلل بخيوط ضوء باهتة بين الأشجار. حين وصل القط إلى الوادي كان قلبه يخفق بقوة. كل خطوة تقربه كانت تحمل ثقل الأيام الماضية: الألم، الغضب، والوحدة. رأى الفيل جالسا تحت شجرة ضخمة، رأسه مائل نحو الأرض كأن الجبال استقرت على كتفيه. اقترب القط ببطء، وصوت أوراق اليابس تحت أقدامه أيقظ الفيل من شروده. رفع رأسه والتقت العيون. لحظة ثقيلة جعلت الغابة كلها تصمت. تردد القط لحظة ثم قال بصوت خافت متردد: أيها الفيل، سمعت نداءك. جئت لأسمع الحقيقة منك، لا من الغربان ولا من أي لسان آخر. ارتجف خرطوم الفيل ووقف ببطء حتى بدا ضخما أمام القط، لكن صوته حين خرج كان مكسورا، محملا بالحنين. لم أنطق يوما بما اتهموني به، لم أرك يوما عبئا، ولم أشعر إلا أنك سندي وفرحي في هذه الغابة. ارتعشت شوارب القط فدمعت عيناه وهو يهمس: ولا أنا سخرت منك يوما. أنت قوتي حين أضعف وصوتي حين أخاف، لكن أحدا دس بيننا سما. اقترب الفيل خطوة وانحنى قليلا نحو القط وقال بصوت عميق مؤثر: لقد التقيت السلحفاة وأخبرتني ما رأته بأم عينها. الثعلب هو من أشعل هذه النار بيننا. شهق القط وشد مخالبه على الأرض. كنت أشك، لكن الآن صارت الحقيقة واضحة. في تلك اللحظة هبت الريح بينهما، لكن لم تكن كريح باردة تفرق، بل كنسمة دافئة تذكرهما بأن الصداقة أقوى من الظلال. انحنى الفيل ومد خرطومه يلمس رأس القط بخفة، والقط بدوره تقدم وداعب الخرطوم بوجهه. كان ذلك الصمت أبلغ من أي كلمات، فقد عادا إلى بعضهما، لكن ليس كما كان، بل أقوى. غير أن لحظة الصفاء لم تكتمل، إذ دوى صوت ضحكة شريرة من بين الأشجار، تلاها صدى خطوات متسارعة. كان الثعلب قد ظهر، عيناه تتوهجان كجمرتين، وصوته يتقطر خبثا: ها قد اجتمعتما، لكن لا تفرح كثيرا، فما بني على الشك سيظل هشا، وأنا هنا لأهدم كل شيء من جديد. خرج الثعلب من بين الأدغال، ذيله الطويل يضرب الأرض بقوة، وعيناه تبرقان بخبث ممزوج بالذعر. تقدم ببطء، لكن خطواته كانت تحمل ترددا، فهو يعلم أن السر بدأ ينكشف. وقف الفيل شامخا، والقط بجانبه يزمجر بخفة كأنهما صفان متراصان.
صرخ الفيل بصوت دوى بين الأشجار: أيها الثعلب، لم يعد خافيا ما فعلت. السلحفاة شهدت، والبومة رأت، وقلوبنا فهمت أخيرا. أنت من دس السم بيننا. ضحك الثعلب ضحكة قصيرة حادة وقال بصوت ماكر: شهود؟ بومة عجوز؟ سلحفاة بطيئة؟ هل ستبنون صداقتكم على أوهام حيوانات ضعيفة؟ إنكم ساذجان. تقدم القط بخطوة ورفع صوته وهو يحدق في عيني الثعلب مباشرة: بل أنت الساذج، ظننت أن كلماتك ستبقى أبدا حاجزا بيننا، لكن الحقيقة أقوى، وها نحن معا كما كنا، بل أقوى مما كنت تحسب. ارتبك الثعلب لحظة، لكنه حاول أن يخفي خوفه بابتسامة ملتوية: حتى لو اجتمعتم فلن ينسى قلبكما ما زرع فيه من شك. سيبقى داخلكما صوت يقول: ربما كان ما سمعته صديقه بثقة، وهذا الصوت كاف ليهدم صديقكما. نحن من نختار، نحن من نقرر. ارتفعت البومة من فوق الغصون وصرخت بصوتها الجهوري: انكشف وجهك الحقيقي يا ثعلب. الفتنة التي تزرعها ستعود عليك أنت أولا. بدأت حيوانات أخرى من الغابة تخرج من مخابئها. لكنه الآن مكشوف. شعر الثعلب أن الأرض تضيق تحته، فزمجر غاضبا: لن أسمح لكم بالانتصار. هذه الغابة لي، ولن يعلو فيها صوت الصداقة فوق صوت الفتنة. لكن صدى كلماته تلاشى وسط أصوات الحيوانات وهي تهتف ضده، ومع وقوف الفيل والقط جنبا إلى جنب بدا الثعلب صغيرا محاصرا بنور الحقيقة. حين دوى صوت الحيوانات مجتمعة ارتجت الغابة كلها كأنها كائن واحد يرفض الظلم. الغزلان دقت الأرض بحوافرها، الطيور ملأت السماء بأجنحتها، والأرانب أطلقت صرخات حادة تملأ الأجواء. بدا المشهد كأن الطبيعة نفسها تنتفض على الثعلب. وقف الفيل في المقدمة، خرطومه مرفوع كراية، والقط بجانبه يحدق في الثعلب بعينين مشتعلة. صرخ الفيل بصوت يدوي: لقد زرعت بيننا الشقاق وخدعتنا بكلامك المسموم. لكن الغابة لا تقبل فتانا يعيش بين أشجارها. زمجر القط بدوره: كل كلمة قلتها كانت طعنا في ظهر الصداقة، واليوم الصداقة هي من تطعنك بالحق. ارتبك الثعلب، عيناه تتقافزان من جهة إلى أخرى يبحث عن مخرج. حاول أن يضحك، لكنه خرجت ضحكته مشوهة مرتجفة. أنتم لا تفهمون. أنا فقط كنت ألعب، أردت أن أرى ما سيحدث. صرخت البومة من أعلى: اللعب بالنار يحرق صاحبه أولا. لقد انكشفت حقيقتك ولم يعد لك مكان هنا. وبإشارة من الفيل تقدمت الحيوانات كلها، شكلت دائرة واسعة حول الثعلب. الغابة صارت كجدار لا مفر منه. كل العيون كانت تلمع بالغضب، وكل القلوب اتفقت لأول مرة على كلمة واحدة: الطرد. حاول الثعلب أن يقفز بين الأغصان، لكن الطيور انقضت بأجنحتها لتمنعه. حاول أن يركض بين الأشجار، لكن الغزلان سدت الطريق بحوافرها. ارتجف جسده النحيل وتراجع حتى التصق ظهره بالصخور. صرخ الفيل: اخرج من هنا ولا تعد أبدا. هذه الغابة لا مكان فيها للفتنة. رفع القط ذيله عاليا وصاح: إن اقتربت مرة أخرى لن تلقى سوى المواجهة والفضيحة. لم يجد الثعلب مفرا، فأطلق صرخة حادة ترددت في الغابة. يختفي في الظلام، يجر ذيله وراءه كمن يحمل لعنة. حل صمت ثقيل بعد رحيله. كان صمتا مليئا بالراحة،
كأن الغابة تنفست الصعداء لأول مرة منذ زمن. رفعت البومة جناحيها وقالت: الفتنة رحلت، لكن العبرة باقية. تعلموا ألا تسمحوا لكلمات الغرباء أن تفرق بينكم. نظر الفيل إلى القط، والعينان امتلأتا بندم عميق وحب صادق. أما القط فاقترب بخطوات واثقة وقال: الآن أريد أن أسمعها منك بصدق. يا صديقي، ابتسم الفيل وانحنى بخرطومه على رأس القط. لن يفرقنا أحد بعد اليوم. اقترب القط ببطء من الفيل، وعيناه تلمعان بالدموع التي حاول طويلا أن يخفيها. جلس عند قدميه، رفع رأسه وقال بصوت مرتجف لكنه صادق: يا صديقي، سامحني. لقد سمحت لكلمات غريبة أن تدخل قلبي، فشككت فيك، وأنا أعلم أن قلبك أنقى من أن يؤذيني. انحنى الفيل بكل ضخامته حتى صار خرطومه يلامس رأس القط برفق، وقال بصوت عميق مليء بالندم: وأنا أيضا يا صغيري، سامحني. لقد غضبت منك. يصدقت همسات لا تستحق أن تطرق قلبي. كيف لي أن أترك الصداقة التي عشناها تنهار من كلمة عابرة؟ رفع القط مخلبه ووضعه بخفة على خرطوم الفيل، وكأنها مصافحة قديمة عادت بعد طول غياب. قال وهو يبتسم رغم دموعه: لن أدع الفتنة تدخل بيننا مرة أخرى. أنت أخي ورفيقي وسندي. أغلق الفيل عينيه لحظة، ثم رفع رأسه إلى السماء وزأر زئيرا طويلا. لم يكن زئير غضب، بل زئير فرح يملأ الغابة. ارتجت الأشجار وتطايرت الطيور في الهواء وهي تسقط، وكأنها تشاركهما لحظة الصفاء. اجتمعت الحيوانات حولهما تنظر بدهشة وفرح. قالت البومة بصوت مهيب: ها قد عاد النور إلى الغابة. الاعتذار شجاعة والصفح قوة. أنتما اليوم مثال لكل قلب قد يجرحه الشك. تقدمت الغزلان والأرانب وصاحت بصوت واحد: ليحيى الصديقان وليطرد الفتان. ضحك القط بخفة وقفز على ظهر الفيل كما كان يفعل دائما، وقال: ها أنا عدت إلى مكاني الطبيعي. ابتسم الفيل بعينين تلمعان بصوت رقيق: ومكاني الطبيعي أن تحملني وتضحكني بخفتك حتى في أحلك الظروف. وفي تلك اللحظة شعر الجميع أن الغابة استعادت قلبها النابض. صداقة لم تكسرها الفتنة، بل قوتها التجربة. ما إن عاد القط إلى ظهر الفيل، حتى دو في الغابة شعور لم يعرف منذ زمن: طمأنينة وبهجة. الغزلان طفزت بخفة كأنها ترقص، والأرانب تدحرجت على العشب من فرط الفرح، والطيور شكلت أسرابا في السماء ترسم دوائر واسعة كأنها تكتب كلمة سلام في الفضاء. أضاء القمر وجه الغابة بضياء ناعم، فتألقت الأشجار كأنها تحتفل هي الأخرى بعودة الصفاء. البومة العجوز التي كانت تراقب كل شيء فردت جناحيها وقالت بصوت مهيب: ليكن هذا اليوم ذكرى، يوم اجتمعنا فيه على الحق وانتصرنا على الفتنة، يوم فهمنا أن الكلمة الطيبة تعمر وأن الكلمة الخبيثة تخرب. اقتربت السلحفاة بخطواتها البطيئة، لكنها حين وصلت إلى الدائرة الكبيرة حول الفيل والقط رفعت رأسها بابتسامة عميقة: اليوم أشعر أني لم أمشي ببطء، بل وصلت في الوقت المناسب لأشهد الحقيقة. ضحك الجميع حتى الفيل والقط، ضحكة صافية كسرت بقايا التوتر في الهواء. الفيل: لقد تعلمنا درسا عظيما لن ننساه أبدا. وأضاف القط بخفة وهو يرفع ذيله: أن لا ندع أذنانا مفتوحة لكل من يهمس، بل لمن نعرف صدقه فقط. عزفت الطيور بأصواتها لحنا جميلا، بينما راحت الغزلان تركض في دوائر حول الأصدقاء وكأنها تؤدي رقصة احتفالية. وحتى الأنهار الصغيرة في قلب الغابة بدا صوت جريانها أكثر نقاء وانسجاما. في تلك الليلة
لم ينم أحد في الغابة مبكرا. الكل اجتمع حول النار التي أشعلتها بعض الحيوانات، وغنوا ورقصوا ورووا الحكايات. أما الفيل والقط فقد جلسا جنبا إلى جنب، يبتسمان بهدوء، يراقبان المشهد بعينين تلمعان بالامتنان. قال القط بصوت منخفض لا يسمعه سوى صديقه: من اليوم لا فتان بيننا ولا شك في قلوبنا. رد الفيل بابتسامة: ومن اليوم صداقتنا صارت أقوى من أي دينار أو سم. حين هدأت أصوات الاحتفال وغفت الحيوانات تحت ضوء القمر، بقي الفيل والقط جالسين بجانب النار المتقدة. كان السكون يملأ المكان، لكن في داخلهما ضجيج من الأفكار والعبر. قال الفيل بصوت عميق يتأمل: لقد أدركت شيئا يا صديقي، ليس كل من يبتسم لنا صادقا، فبعض الابتسامات تخفي أنيابا مسمومة. أجاب القط وهو يحرك ذيله بخفة: صحيح، وأدركت أنا أيضا أن الشك إذا تسلل بين الأصدقاء كان أخطر من أي عدو خارجي، لكنه ينهزم حين يواجه بالصدق. رفعت البومة جناحيها من بعيد كأنها تختم الليلة بكلمات خالدة: تعلموا جميعا أن الفتنة لا تعيش إلا في القلوب الضعيفة، فإذا امتلأت القلوب بالثقة والوفاء ماتت الفتنة قبل أن تولد. نظر الفيل إلى القط وقال مبتسما: إذن ليكن عهدا بيننا، لا نسمح لكلمة من غريب أن تفرق بيننا بعد اليوم. مد القط مخلبه الصغير ووضعه في خرطوم الفيل قائلا: عهد لا يكسر. ارتفعت أنفاس الغابة هادئة كأنها تغلق فصلا مظلما وتفتح صفحة جديدة من النور. ومنذ تلك الليلة صار اسم الفيل والقط رمزا يروى بين الحيوانات، الصديقان اللذان هزم الفتنة وحفظ الصداقة. أما الثعلب الفتان فقد بقي ذكره حكاية تروى على سبيل التحذير لا على سبيل القدوة. وهكذا انتهت القصة، لكنها تركت في قلب كل من سمعها بصمة عميقة. الصداقة الحقيقية قد تهتز لكنها لا تنكسر، والفتنة قد تعصف لكنها لا تنتصر أمام قلوب صادقة متماسكة. ونتعلم بشكل قوي أن الفتنة وكلام النمامين يمكن أن تدمر أقوى الصداقات، لكن الثقة والصدق والاعتذار والصفح هم السبيل للحفاظ على العلاقات الطيبة، وأن الكلمة الخبيثة تفرق والكلمة الصادقة تصلح وتقرب. وهكذا انتهت الحكاية. الفتنة رحلت والصداقة عادت أقوى من قبل. ليتنا نتذكر دائما أن كلمة واحدة قد تهدم ما تبنيه السنين، وكلمة صادقة قد تعيد ما ظنناه انتهى. إلى اللقاء في قصة جديدة من همس الحكايات، حيث لا تنام الحكايات بل تهمس إليك لتستيقظ أنت.